شتي؟ فين هو؟ عندي. شنو عندك؟ عندي هذاك اللي حكيتو داك النهار اللي درنا مع الدجاج وداك السلطه. Parmesan. كبار ديال الطحين. تجي مكرمله. كندير عليها جوج معالق ديال السنيده الصوجه، صافي، وكنبقى هادشي باش تولي ليا caramélisée غير بالسنيده، الزبدة والصوجه، هادو هما المذاقات ديالها. حتى كتهبط لك مزيان، كديرها في بواطه les burgers ولا شي حاجه، كتجبديها كدير، يعني كتمشي لنا مع les burgers بزاف و les sandwichs. هادو باقي تيهضروا على التيراميسو. طيب الدجاج غير اللحم غادي ديروه في الكوكوط. دقيقة، هذا 10 دقائق. غسلتو 4 المرات ودرتو 10 دقائق في الماء حتى كيشرب ليك الماء مزيان، حتى تلقاه اصلا هو تنفخ لك بحال شرب لك هذاك الماء. صافي كنخليه ديرها الثلاجه. شحال ما بقاتش. كنشدوه ما كنفزقوش، غير تنمسحوه. كندير الزيت تتكون سخونة، كنديرو تيتنفخ ليا، ها كيقول لي crispy كنحيدو، ما كتخليوش حتى تيتحرق. علاش؟ خاصو يجيني مقرمش. مع الحلاوة. شي حاجة نحبها. نديرو السكر glace. هادو يمكن لكم ديروا نتوما في moule كبير وتقطعوه. عندي 200 ندير 200، عندي 300 ندير 300. وهذا الشيء اللي كيشيط لينا هذا تا هو نزيدوه غير باش يعطينا البنه فيها. تما غادي ديري حتى غادي ديري. Les plateaux prestige. باقي غنزيد لها la ganache، هو اللي غادي يجمعها ليا ويكوليها ليا باش ندخلها للفريغو. هنا باش تنديروها هنايا في الفريغو، يعني مع la ganache الا بغينا نخرجوها من الفريغو ما كنبقاوش عليها بانها décongelée لينا، كتبقى لمدة طويلة وهي شاده في راسها. 200 غرام في ال total. عطيني عافاك هذيك la ganache. باقي ما درتش. ولكن راه تيكون الزيت طالع الفوق. وتخلطيها، ضروري تخلطيها. فهمتيني؟ يعني تما كديري شوية ديال الطحينه وعاد تخدمي. صافي بارك عليك هكا. ما تنساوش اني هنا راه دايرة العبارة زايد، راه دايرة شوية زايد، راه دايرة 180 غرام ديال السكر glacé مع 180. كانت عندنا 300 غرام تما بالحقيقة. يعني غادي تحيدي 100 غرام ديال الحب كتبقى لك 200 غرام. حنا دابا نديرو هذوك القياسات اللي عندنا. غير تما ردي البال مع الطحينه، الا كانت مزيته بزاف واخا ديري لها la ganache تجي دايرة، خاصها هازه بالمعلقه وتحطيها هنا عاد تدخلها الفريكو. صافي بركة عافاك. الماء الماء الماء، عندك الماء؟ الماء تقطر ليا بالماء. دابا خويا ليا كاملة، خويا كاملة. شوفي الشيفون. يوسف يوسف يوسف، ياك حمزه، هبط، راه جات، مشات الاخرى، ياك مشات خديجة وهبط عند المدير. لا، راه هضرت. هضرتي معاه؟ اه. لا، عيطت لها اختي، عندها وديك الغياب. على حساب الغياب. ياك؟ اه. قولي راه. ها انت هي لا جاتك غتجيك بحال هكا. المهم الا فوتي لها تجيك بحال هكا، ولكن ماشي بحال حتى انا باقا ما كتنشف. شتيها، غتجيك بحال هكا وكي ما تخافيش منها. يلا ها هي كتجي بنينه بزاف، غير باش تعرفوا كتجي واعرة وفي الكرا نيدو كاناش وكاع. هي لا بغيتيها تخدميها الكيلو راه كتخرج ب 250 درهم الكيلو. غالي. ضروري يكون الشكلاط بيض. باش ما يغلبش عليها اللون، باش اللون يبقى بيض. إيه، خصها تخرج بحال ال pâte. هذا اللي كيديروه في كويرطاك؟ لا. هذيك الشمالية. إيه، هذيك انا ما عمري خدمتها بحال هاد الشكل. حتى هي خدمتها بحال هاد الشكل. لا، ما عمري خدمتها. لا، تكون تفرتت. Les plateaux prestige كيما بغا يكون. هادو شتي ال nougat ديال الشوكولا اللي كنا خدمنا بال chocolat noir. ها البنات، ديال ال nougat اللي كنا خدمنا بال chocolat noir، ياك؟ مع هادي مع سميتو تنخدموهم في les plateaux. والله الا تجي صح. وما فيهمش الخدمة ولكن فيهم الثمن. فيهم الثمن، تيدخلوا مدخلين الطحينه راه بالثمن. واخا تماش واخا. الطحينه شحال دايرة؟ باش ملي نقول 200 غرام ديال فيه شي 35 درهم. شوية 5 دراهم، 20، 10، 15 درهم يخلصنا. هذا راه اقتصاد. خدمة غالية. pistache غالية، ما بلاش 50 غرام ديال الشاب اجيب. زين، بحال تغيير هذه خلاص المساهمة ديالك الشهر. معلقه صغيرة ديال البزار ومعلقة صغيرة ديال القرفه، هادو هما اللي كنخدموا بهم. جوج معالق ديال العطريه ديال الكبسه. هنايا la quantité عندي كيلو ديال الروز وعندي 3 كيلو ديال الدجاج، يعني la quantité عندي شوية كبيرة. هنايا درت جوج معالق، معلقه كبيرة يعني bombée، معلقه ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال البزار ومعلقة صغيرة ديال القرفه. الليمون اولا الحامض الليم، درنا معاها 10 الحبات ديال الهيل، درنا معاها واحد 9 الحبات ديال القرنفل، وراق سيدنا موسى، عواد ديال القرفه والباديه. صافي، هي هذه. عاد كنديروا العطريه ديال الكبسه، وعاد غادي نديرو هنايا عندي جوج مطيشات اللي مطحونين بالقشره ديالهم بالزريعه بكل شيء ليهم، ما كنحيد منهم حتى شي حاجة من غير الراس الخضر. من غير القرفه، عواد القرفه مدقوقه. اييه، تمسح هذاك الشيء. هنايا عندي جوج مطيشات اللي كيكونوا كبار، عندي القشرة ديالهم بالزريعه ديالهم. نتعب شوية دغيا، راه نحطو ناخدو كيتحرقوا لتحت. فيها la cantine مدرسه. صافي. هنايا عندي الماء طايب هو اللي كنخدم به. هنا كنديروا الماء الكافي اللي غادي يطيب ليا فيه الدجاج ونحيد ونطيب فيه الروز. صافي صافي دابا غادي نغطيه وغادي نخليه. بالنسبة هنايا الروز ياك كنخليه كنصفيه، رقدتو انا قبيلة حيت البنت جابت ليا تقديت بلا رقدتو، صفاتو خليناه يطيب ليا الدجاج، نحيدو ندخلو للفران، ندير الروز ديالي ها هو طاب ليا. صافي هنايا الماء سخون، ضروري خاصني نديرو السلوفان باش دغيا يطيب لنا الدجاج، حيت الدجاج باقي جديد باقي ماشي ديال البارح. دايرة واحد ثلاثة المطيشات اللي تيكونوا كبار مقطعين بالقشره ديالهم كلشي، معلقه ديال ال tomate concentrée، فلفله حارة يعني normalement تيكثروا فيها الفلفله، انا داير درت غير وحده. ما تجيش حارة، تجي حارة. اصلا ما تجيش حارة بزاف، ماشي ما فيش حارة كيما هما تياكلوها، حيت هما تياكلوها تتكون حارة بزاف، يعني هما الاساس ديالهم هي ديك الفلفله الحارة اللي كيديروها. هنا يعني قزبر، معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال الكمون، قزبر حبوب يعني مطحون هذا ياك الكمون، ثومه بحال درنا شي دروس، جوج دروس ديال الثومه. هنايا كنديروا الكمون علاش والزيت البلدية باش الحارة ما كتجي. ما كنمسي طابليت في الارض ملي خليتي لا كنديروا البلدية. كمون قشرة ديال الحامض. وكنغسلها كنخليها في الماء اللي بارد ياك، غادي نصفيها. شتيها كي كتكون تتولي، غادي نصفيها وغنخليها حتى تنشف مزيان. غندير ليها جوج معالق ديال الطحين نسوسه وغادي نقليها باش تعطيني هذيك البصله اللي كتشري. صافي ما نديرو فيها لا ملح لا ما تدا فيها لا ملح لا حتى شي حاجة. هذه كتنشف ديك لاصوص ديالها. صافي ونخليوها تنشف. هنا بالنسبة للسميتو الكبسه كنخليها تضرب فيها الهواء شنو باش الرز يتهز الفوق بحال كيدير لينا تيوقف، عاد يمكن لينا نحطوه. حيت الا مشيتي حطيتيها هكا كتكون باقا مجموعة بيناتكم. الدجاج فين وصل؟ لا غير باش غير يتجمع صافي بارك عليك. كتصايبو في الخدمة، انت خدام في la cuisine pâtisserie كنشوف ما عنده مرة شي ساعة تيخليك تخدم. اصلا هو اللي قال لي تدخل دير تعاون هذا غادي ما محدداش فينا بلاد السعودية ولا الامارات؟ لا لا ما محداش تما. علاش؟ حيت كلهم الحمد جمل. ديرها في الامتحان، ديرها لنا في الامتحان بالحمد جمل. كاين الحمد جمل، كاين الباب تلقاها. سمحي لي الشيخ من طاب الروز. درتي الزبده. الزبده. انت طافية البوطه غطيتي. لا، ما تنغطيوش، كنحلو عليه البوطه. كنحلو عليه البوطه باش ينشف لينا. صافي. هذيك البصله اللي فوق. هنايا هذه كنا خليتي ياكلوها، تخلطوها مع هذا تجي زوينه. هذه ما خدامش. لا، ما خداماش. زيدي ساعة الشرب. على هذيك الفلفله مدام، فلفله فلفله. شكرا. تخيلي راسك، لا تخيلي راسك في السعودية. ياكلوا الحار. هذه كتوجد دابا. فين هي؟ هذه الحرة وهذاك.